توأمة بين السعودية وسوريا وحلب وجدة. وزير الصناعة والتجارة الدكتور محمد نضال الشعار في جدة من جديد لتوأمة المدينة الصناعية في جدة والمدينة الصناعية في حلب الشيخ نجار مع بعضهم، السعودية وسوريا. الله يعطيه العافية، الرجل عم بيشتغل ليل نهار لحتى يجعل سوريا عظيمة. طبعا الله يعطيه العافية، وكل من يعني يساعد من نشطاء أو وزراء أو موظفين، أي شخص عم بيسعى ليل نهار ليجعل سوريا هي الأولى، يعني في المرتبة الأولى. Thank you، شكرا لك، الله يجزيك خير. وإن شاء الله يعني هاي التوأمة يعني تكون في لها خير جدا كبير على سوريا، وخاصة بعد إنشاء صندوق استثماري سعودي في سوريا، وراح تكون يعني فرص كبيرة للمستثمرين السعوديين انهم يستثمروا في سوريا، وخاصة بعد يعني حماية الاستثمارات، وهي اللي هي الفروق، لانه هي اكبر خداع بالنسبة للمالك والمستأجر، لما المستأجر بصير بيضحك على المالك وبيع المحل. فكان في حماية للاستثمارات، وان شاء الله خطوات جدا عظيمة، شيء جدا حلو ان شاء الله. مبروك لسوريا. علاء خلف، الى اللقاء.